نصلي على رسوله الكريم وعلى مرشدنا العظيم وعلى أهل بيته الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما تم من حمده صلى الله عليه وسلم شهرون على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة الشريفة أبوه ذبيح الله المكرم حضرة عبد الله عليه السلام، وكان قد اجتاز بإخوانه بني عادع من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون اسمه سقوا. ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم على الراجح 9 أشهر قمرية، وعن الزمان أن يمتني عنه صدى هذا السيدة نساء العالمين أمه صلى الله عليه وسلم ليلة مولده حضرة حواء عليها السلام، حضرة سارة عليها السلام، حضرة مريم عليها السلام، حضرة آسية عليها السلام في نسوة من الحديرة القدسية وخوضها المخوض، فولد السيد المرسلين إمام المرسلين خاتم النبيين والنور المجسم حبيب الله حياة النبي آخر رسول حضور پاک صلى الله عليه وسلم نورا يتلا له سناس.